السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في منوعات غزة. ان شاء الله اليوم كما كنقول لكم دائما بانني دائما كنجيب لكم جديد وكنجيب لكم شي حاجه اللي هي زوينه وفي متناول الجميع واي واحد يقدر يديرها. اليوم ان شاء الله كما كتعرفوا بدا كيسخن الحال وما بقيناش كنقدروا بزاف على المرقه اننا نديروها، والمكونات اللي غتقدر دير بهم مرقه كتقدر تحولهم ديرهم على شكل كغاطا. اليوم ان شاء الله غنديروا كغاطا ديال القمح ايبلي. الصراحه اول مره فاش يلا دقته عجبني بزاف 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 وبغيت حتى انا نتقاسمه معكم في القناه. المهم كما شفتوا معايا انا غنقول لكم المقادير. هنايا عندي واحد نص كيلو ديال القمح ديال ايبلي اللي خديته وسلقته مع شويه ديال الماء. كما كتعرفوا ما كيطيبش، ما كياخذش بزاف ديال الوقت باش يطيب، كتصفيه وكتخليوه على جنب. هنايا بالنسبه للمكونات اللي غيرافقوه عندي هنايا واحد الكميه ديال الكفته ديال الدجاج. تقدروا ديروا كفته ديال الدجاج، صدر ديال الدجاج، اولا ديروا الكفته ديال البقري، لكم الحريه تقدروا ديروا اللي بغيتوا. هنايا جوج الانواع ديال الفلافل الا توفر عندكم غير وحده. كما كنقول لكم دائما القناه ديال الامور اللي هما بسيطين وديال الحوايج اللي في متناول الجميع. هنايا كما قلت لكم الفلفله، خديت واحد 3 الحبات ديال الفلفله موين في الحجم ديالهم، واحد الحبه كبيره ديال البصله، وهنايا خديت واحد خيزوه اللي خديتهم حكيتهم. وبالنسبه للعطريه عندي الملح، البزار، وعندي عطريه مكسيكيه. راه كتباع عند العطاره تقول لي عطيني عطريه مكسيكيه راه غادي يعطيها لك وصافي، والزيت بطبيعه الحال. وهنايا المهم باش ما نحرقش لكم المراحل انا غناخذ هاد المكونات هادو غادا نشحرهم. غنبدا بالبصله حتى طيح لي واحد شويه، نتبعها الفلفله، وبطبيعه الحال غنزيد واحد شويه ديال الثومه من الثومه اللي كنت درت معكم سابقا في القناه. دابا نخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. غادي ناخذهم غادي نشحرهم باش ما نطولش عليكم الفيديو بزاف. غنشحر البصله، غنتبع الفلفله، خيزو، غندير معاهم الكفته حتى يطيحوا مزيان مع العطريه، البزار، الملح وعطريه ديال المكسيكيه والزيت بطبيعه الحال، ونعاودوا نتلاقاو. وباش غنخلطوا هاد الخليط هذا باش يجينا ما يجيناش ناشف. تبعوا معايا الفيديو باش تعرفوا اش من لاصوص اللي غنديروا معاه اللي كتجي زوينه بزاف. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind.
الحليب باش يذوب لينا، وفي نفس الوقت ما يعطيناش داك الحبيبات اللي كيكونوا. بسم الله. نخلطوا واحد شويه بحال هكا. المهم انا حتى انا باش ما نزيدش نطول عليكم الفيديو اكثر، غادي ناخذ هاد المكونات هادو، غادي نضيف هنايا الحليب، غنضيف ليه الزبده العطريه، وغنضيف ليه حتى البيض، وغنديرو فوق البوطه حتى يعقد، ونعاودو نتلاقاو. بالنسبه لاصوص مورني ها هي كيفاش كتجي الريحه ديالتها فنه بزاف. كنتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا في التعاليق ان شاء الله. هنايا انا مشيت لكم الطريقه البسيطه ديال هاد لاصوص هادي، يعني درت لكم كلشي بدقه وحده ودرتو فوق البوطه، خليته حتى عقد بهذا الشكل هذا. تقدروا نتوما الا بغيتوا ديروا الطريقه ديال لاصوص بيشاميل، تمشيو بها مرحله بمرحله، انكم ديروا الزبده وديروا الدقيق، تشحروهم مزيان فوق البوطه، وتبداو تخويو بشويه بلاتي في الحليب حتى ينسجم لكم كلشي، وعاد ضيفوا بيضه وانتم كتحركوا، ضيفوا العطريه اللي كاينه، اولا ديروا بحالي درتها بالطريقه اللي هي سريعه وكلشي المكونات في دقه واحده. هنايا كما قلت لكم ها هي ملي عقدت لينا، دابا غادا نضيف ليها الفرماج. غنضيف الفرماج، اللي عنده كميه كتار ولا عنده جوج الانواع ديال الفرماج يقدر يستعملهم، راه كتجي زوينه بزاف. غادي ناخذهم غنحرك كلشي. هنايا غنضيف واحد الكميه، غنضيفها مع القمح ومع العطريه اللي درت، غنضيف واحد الكميه معاهم. والشيء الاخر غادي نخليه ملي غنخوي هاد القمح هذا غنخويه في طبق ديال غيدخل الفران، هذيك الساعه غنخوي فوق منه كلشي. المهم راه هاد الكغاطان راه كيجي زوين بزاف، وانتم كتصاوبوا فيه، وانتم ديك الريحه كتطلع معاكم ديال العطريه المكسيكيه كتجي فنه بزاف. كنتمنى انكم تجربوه، غير جربوه ما غاديش تندموا. كما شفتوا معايا هنا كنديروا غير شويه، غير باش القمح من الداخل ما يجيناش ناشف، وحتى هو يتعلق لينا بداك لاصوص مورني، ويتعلق لينا حتى بالفرماج اللي ضفنا ليه. غناخذ واحد الطبق كيدخل الفران، ها هو غناخذو بلا ما دهنوه. بسم الله. راه تبارك الله الكغاطا هذا راه واخا نص كيلو ديال القمح كما كتعرفوا راه كيخرج واحد الكميه اللي هي معقوله. حنا راه كما كتعرفوا الناس ديال البساطه وداكشي راه ما كتبغيوش حتى حاجه ما كتبغيو تخليوها في الاناء، يعني كلشي خاصو يتكرط، كلشي خاصو يتخوى. انا كنبقاو بشويه بلاتي حتى كنخوي كلشي. المهم انا خويت كلشي هنايا. سمحوا لي نجيب لا ماغيز باش ندوز بها كلشي. هنايا كنتمنى انه يكون كيبان لكم. دابا غنخوي لاصوص، غنخويها فوق منه.
وراه ما كتاخذش لكم بزاف ديال الوقت كما كتعرفوا، راه غير كتدير لكم واحد الطبقه من الفوق اللي هي محمره صافي، وكتخرجوه كتدخلوها للفران صافي وكتعاودوا تخرجوه. اللي عنده الفرماج يقدر يزيد واحد الطبقه من الفوق، واللي ما عندوش يقدر يكتفي بداكشي اللي دار مع لاصوص. بالنسبه لي انا غنكتفي بداكشي اللي درت مع لاصوص صافي. هنايا غنديروا واحد الطبقه اللي غناخذوا لا شابلور وغنديروها واحد الطبقه نديروها من الفوق باش تجي لينا طبقه مقرمشه، وغادي ندخلوا الفران ونعاودوا نتلاقاو ان شاء الله باش تشوفوا الشكل النهائي ديالو. وما تنساوش دائما لي لايك، وانتم كتفرجوا ديروا لي لايك وركوا عليه باش ملي تعجبكم القناه نعرف راسي راه ان عجباتكم والمحتوى ديالها راه كيعجبكم. ديروا لايك وما تبخلوش ايضا بتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. والقناه كما كنقول دائما انها عباره على امور اللي هما كيكونوا بساط وفي متناول الجميع، يعني كيكونوا في اي بيت. كنتمنى ان شاء الله نكون خفيفه على قلوبكم. وانا غندخل هذا الطبق هذا غندخلو الفران باش يطيب، ونعاودوا نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالو. هو الشكل النهائي ديال الكغاتان كيفاش كيجي كيشهي بزاف. انا غناخذ معكم واحد العاشق باش تشوفوه من الداخل كيفاش كيكون. كنتمنى ان شاء الله تجربوه كما قلت لكم، تردوا عليا في التعاليق. ها هو كيجي زوين وكيجي معلك من الداخل. شهيتكم في الجنه. بسم الله. كيجي زوين بزاف بزاف. كنتمنى ان شاء الله انكم تجربوه وتردوا عليا. والسلام عليكم ان شاء الله في فيديو قادم مع وصفه جديده.